كل شيء بيخطر على بالكم. طلعوا الأجواء، كل شيء بيخطر على بالكم. طلعوا الأجواء، كل شيء بيخطر على بالكم. طلعوا الأجواء. حتى طلعت جيت لهون عند السرميني، طلعوا هذا الفرع، طلعوا الفرع الثاني ما قبيل بعضهم. جاي حتى طلعت جيت لهون عند السرميني، طلعوا هذا الفرع، طلعوا الفرع الثاني ما قبيل بعضهم. جاي حتى طلعت جيت لهون عند السرميني، طلعوا هذا الفرع، طلعوا هدول السبدرينات عشان احمد وايهم. هلا من فترة اخذت لهم من هذا، من هذا الموديل قبل رمضان. هلا هاد طلعوا كمان كتير حلو، شوفوا اعطوني رايكم. وفي هيك، لا هاد وهاد، اعطوني رايكم بين هاد وهاد، شو رايكم؟ كتير حبيتهم، تغيير شكل لانه اخذت لهم من هداك الموديل. فانتوا اعطوني رايكم من هون، لانه اخذت لاحمد وايهم هدول اللي بيلبسوهم بالبيت، طلعوا من هدول، طلعوا وهاد كمان طلعوا، اخذت لهم بيوميتها هدول وتبعات البيت. بس هلا خلص احترت بين هدول الاثنين، عم فكر اخذهم ابيض، كله ابيض احلى. والله بضاعة السرميني كتير حلوة للصراحة. اعتمدت على هاي، ورح اخذ لهم كمان عنده جرابات، رح اخذ لهم جرابات ابيض. اعتمدت على هاي، ورح اخذ لهم كمان عنده جرابات، رح اخذ لهم جرابات ابيض. اعتمدت على هاي، ورح اخذ لهم كمان عنده جرابات، رح اخذ لهم جرابات ابيض. اعتمدت على هاي، ورح اخذ لهم كمان عنده جرابات، رح اخذ لهم جرابات ابيض. اعتمدت على هاي، ورح اخذ لهم كمان عنده جرابات، رح اخذ لهم جرابات ابيض. اعتمدت على هاي. طلعوا نزلت عنا العقابية يو، طلعوا نزلت عنا العقابية يو، طلعوا نزلت عنا العقابية يو. طلعوا هدول الفساتين اللي شفتهم. طلعوا الشب كمان، طلعك كمان طلع. هذا كمان صاحب المحل كو عم يتصور يزبط شعراته. طلعوا هدول فساتين البلوزات، هات لنشوف نتفرج لسه. طلعوا وين صرنا، شايفين؟ طلعوا وين هلا هدول ملبقينهم على الجنب، شو رايكم؟ هاتوا لنشوف. هلا هدول ملبقينهم على الجنب، شو رايكم؟ هاتوا لنشوف. هلا هدول ملبقينهم على، طلعوا وين ما رحت بصور لكم الجامات. طلعوا لبسهم، ما عم يزبط معي شي، ها بدها يوب. طلعوا جينا لهون عند هذا المحل اسمه سنمار، تعالوا نشوف شو في عنده، تعالوا نشوف عنده شي حلو لإلي. شو رأيكم؟ اعطوني رأيكم. هلا بيجمع انه بيجي العيد لسه برد، فبنطلون طبقت مع بلوزة. اعطوني رأيكم بلون الجاكيت، كتير حبيت لون الجاكيت. طلع شو رأيكم؟ حلو كتير حبيته. كتبوا لي بالتعليقات شو رأيكم، حبيتوا ولا بس أنا حبيت؟ جينا هلا على حساب بنحاسب. كنت بدنا كيس حمزة. جينا هلا صار بدها مليون يوم. أول شغلة هلكت، صفينا السيارة بعيد ومشينا كتير، بس لبين ما زبط معي هذا البدل وأخدته وحبيته. هلا صار لازم واحد يروح على البيت لحتى يرتاح، لأنه صار بدها 100 يوم، هلكنا. شوفوا هدول القمصان، شايفين؟ تعالوا نطلع نتفرج فوق، تعالوا نشوف شو في فوق. هلا أنا حاطة ببالي فستان، ما بعرف. طلع